السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم عن ماكينة تورنيدو من توشيبا العربي. الماكينة سعرها 1999 جنيه، 2000 جنيه يعني. بالنسبة للعيوب هبدأ بالعيوب الأول. أول حاجة لما أجي أركب البورتفلتر كده، يعني صعبة جدا جدا، تقيلة جدا، بس يعني هي محكمة جدا زيادة عن اللازم، فعشان كده ايه ما بتوقعش حاجة، يعني ما بتسربش مية أو حاجة. ده أول عيب بالنسبة لي، بس أنا مش شايفه عيب، بس عشان في ناس هتقابله فلازم أقول كل حاجة. يعني أهو صعب جدا في الفك والتركيب جدا، بحس إن مش يعني تقيل جدا. ده أول حاجة. تاني حاجة الخامات بتاعتها يعني ايه بلاستيك شوية، مش اللي هي الواو قوي، بس بالنسبة لسعرها فهي بيرفكت. يعني خامات عادية متوسطة، مش حاجة اللي هي قوي برضو، مناسبة بالنسبة للسعر. نيجي نتكلم عن الأداء بقى والمميزات بتاعتها. هي بتعمل اسبريسو حلو جدا، مشوفتش فيها أي عيب، لا تسريب مية ولا أي مشاكل. طلع اسبريسو كريمي وجميل. على حسب نوع البن طبعا، حتة كريمي أو كده على حسب نوع البن ده. بتفرق يعني مثلا ده ستاربكس، ده ريتش كريملي. ده اعتقد الكريمه فيه بتبقى حلوه جدا، احسن من اي بن تاني. نيجي نبص للافازا جوستو مثلا، ده بيبقى الكريمه فيه قليله شويه، ده طبيعي، طبيعي جدا الكلام ده. بس ففي حاجات الكريمه فيها بتبقى عاليه شويه مع المكنه نفسها، وفي حاجات لا. فموضوع كريمي او لا ده مش حوار، بتعتمد على المكنه نفسها وعلى نوع البن. ده اول حاجه. بالنسبه للتبخير، انا شايف ان التبخير مناسب جدا زي ما انتم شايفين دلوقتي. هحاول اوريكم. احنا بنتك على زرار التبخير اللي جوه ونستنى لما اللمبه دي تقيد، فانا على بال ما تقيد وتشتغل، لان انا كنت مشغل عشان اعمل سبريسو يعني. تمام، فهنستنى لحد ما تشتغل، هنتكلم عن حاجه تانية. معظم المكنه يعني شغاله زي اي مكنه عاديه خالص، اللي هي مثلا زي ديلونجي اي سي 200 221، نفس يعني قريبين من بعض جدا، بل بالعكس دي ب 2000 جنيه، التانية 2600 جنيه. ففرق السعر اعتقد يعني دي تفوز فيه، مكنه تورنيدو تفوز. بالنسبه بقى لو في حاجات ما ينفعش، في ناس تيجي تقول لي طب ما مش عارف ديديكا ب 4500 جنيه، ما ينفعش اقارن مكنه ب 2000 جنيه بحاجه ب 4500 جنيه. يعني ينفع اقول ايفون 11 بايفون 11 برو ماكس؟ ما ينفعش، في اختلافات اكيد. بس دي ماكينه يدويه ومحترمه، بتوصلني اللي انا عايزه، بتديني نفس النتائج اللي انا عايزها. التبخير فيها زي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي. انا الاول هعمل التبخير في اي حاجه، معلش هنا عشان مفيش حاجه، عشان اخرج الميه اللي جواه الاول. تمام، ده اول حاجه. بعد كده هبدا اوريكم التبخير اهو. بص اهو، قوي جدا جدا جدا. في ناس بتقول لي ضعيف ومش ضعيف، انا شايفه مناسب جدا وقوي وحلو، مفيهوش اي مشاكل خالص. انا يعني مش محترف في التبخير قوي لحد دلوقتي، بس ما شاء الله التبخير بتاعها جميل ومناسب، انا شايفه حلو، بتعمل لبن كويس. يعني المرة دي انا مش ظابطها قوي في حاجات هنا، فمطلعها بابل شوية. بس في النهاية هو في المجمل لا، حلو، حلو مش وحش خالص، يعني مناسب. بس مجمل الماكينة كويسة جدا محترمة. هنزل فيديوهات كتير، مثلا ايسد كوفي، هعمل كابتشينو مثلا لاتيه، وانصحكم تشتروها. انا مش شايف اي عيوب. الماكينه اول ما جات لي كان فيها مشكله، في خلال 3 ايام رجعوها وجم خدوها من عندي برضو، يعني انا ما رحتش وما غيرتش حاجه، هم جم خدوها ورجعوها، رجعوها لي، جابوا لي مكنه جديده وكل حاجه تمام. بس فانا في المجمل بصراحه انا بحترم شركه العربي عامه، مع ان في ناس كتير عندها ان هم يعني بيقولوا ان هي الشركه مش كويسه في حته الصيانه والكلام ده. بس صيانه ايه اصلا؟ هي الماكينه عليها ضمان سنه، فانا مش فارق معايا حته الصيانه قوي، لان ضمان سنه، في خلال السنه هم يغيروا لي كل حاجه ويعملوا فيها اي حاجه، لو في اي مشكله حصلت هم يغيروها، يغيروا الماكينه كلها كمان. بس ففي المجمل هي ماكينه محترمه، وان شاء الله انا متوقع كمان ان العربي تبدا تصنعها، مش هتستوردها، هتبدا تصنعها. فلو بدات تصنعها هيبقى في قطع غيار كتيره. ده الكلام ده يعني كان في ناس من شركه العربي قالوا لي ان هم احتمال يعملوا كده. هل الكلام ده حقيقي مش حقيقي؟ مش عارف. بس
ان شاء الله المره الجايه هنزل لكم ريفيو عن مطحنه القهوه اللي هي ديلونجي. دي سعرها 630 جنيه اعتقد. عندنا هنا في المنطقه سعرها كده، في اماكن بتباعها اغلى وفي اماكن بتباعها اعتقد اقل يعني. بس في المجمل ان شاء الله هنزل فيديوهات عن كل حاجه، حتى انواع البن البياليتي مثلا هنزل عنه فيديو. هنزل عن ستاربكس اللي هو ريتش كريمي، وهنزل برضو عن ستاربكس جواتيمالا ده. تمام. هنزل عن اللافاتزا. هعمل فيديوهات عن كل حاجه واتكلم عن مميزاتها وعيوبها وهل هي كانت حلوه ولا لا. شكرا.